بكرامة القرآن وحصنا بالقرآن واشفنا وداونا بالقرآن وانفعنا وارفعنا بالقرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم احشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا. وصل اللهم وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين.